ايوه بسم الله نبدا قولي بجاه الكريم الستار. اسمع لي يا الغلط تعطيني عقلك ونعلى بال. هذه قصيده جديده عنوانها عرجر على الجار. هذا الشي اللي راه صاري والله حشومه عيب وعار. الجزائر كتقلب غيب وحدها باغيه تشعل النار. رجع للتاريخ قلب وهو غا يعطيك الخبار. حنا دينا راه واحد وهذا الشي حشومه عيب وعار. علاش الفتنه وعلاش هذا الشي اللي فينا راه صار. خلطت الرياضة بالسياسة والعالم علينا يهدار. القجاع راه واعر وما تقدوش عليها يا حضار. دالكم سياسة جديدة فسلات ما حط الكار. ماشي هكا ديننا كيوصي ويقول عرجر على الجار. احنا ديما كنقولوا خوا هذه حقيقة يا حضار. المغرب راه شعب متقف عنده الميزان والعبار. كلامي غادي نختمو بلا إله إلا الله أكبر. الدنيا ما داي ماشي غدا كاملين غنكونوا في القبار. سيدي ربي يا العلي سبحانك كريم غفار. وهذا الوقت راه واعر وبنادم كاي قصي المرار. لا ما تجعلنا من الشهداء وارحمنا في ديك الدار. اللي مألف القصيدة خوكم مغربي وصل الخبار. ادريس الخياطي الاسم وجيت نقول هذا الشعار. مالك الله ينصره الله يزيد له في الاعمار. الله ينصرك يا بلادي ويدل بنادم الغدار.